السلام عليكم البنات المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. وليلة القدر دخل علينا وعليكم الصحة والهنا ان شاء الله. واليوم بغيت ندير حنينه للدريات نفرحهم، وحبيت اخوتي نشارك معاكم هذا الفيديو. كيف ما شفتوا شحال هادي ما حطيت معكم شي فيديو، تعرفوا كثرت الضغط في هذا رمضان والعياء وبزاف الحوايج، هذا علاش غبرت عليكم الوصفات والفيديوهات. ودابا انا حبيت نشارك معكم اليوم هذا الفيديو. ايوا كما تشوفوا هنا عندي حوينضه، هنا عندي اتاي باش غادي نخلط الحنة. ايوا يا حبابي، ايوا هذه سيدي راها ميني عدوزتي معايا. عرفت شنو هي ميني؟ ميني هي اصغر عجوزه. هذه خيتي، هذه عدوزتي، وهذه لاله اميره. قربه ياسمين هنا، هذه لاله اميره. شوفوا القفاطن. وهي وشوفوا هي على الشعور، جوهرة، وشوفوا وهي. الكحل يا حليلي، وشوفوا الطوانق. نوض وقفي وقفي، وشوفوا البلاغ يا اختي، شوفوا البلاغ. يلا. ديروا حنينه. خديجة، هذاك خديجة. غادي ندير نخلط حنينه باتاي. هذه الطريقة ديالي انا باش كنخلط الحنة، هذه هي باش كنخلط انا الحنة. تصوروا بيتو. وراه انا تانا قلت لها عطيني الزيت، وغادي وأنا ندير لا غادي زعتي. الحامض. ما غاديش دوليو على حساب البنيتات باقيين صغار. اموره كبيضه. السلامة والوليدات. ديروا حويمض. ديرها فيها ان شاء الله. وصحتك. ها، نديرها كاملة. ومولا. انا باش ما تقفلش ليا الباقي. لا عمس عمس. بخير الحمد لله شوية، الله يصبرك بخير، الحمد لله. شوية. لا ما كاين شوية خا زياد شوية. خلوه يخسر هو زياد لا جبدي. ها جاي هي. مع رمضان مخلطه، قلت لها عندكم شوية الكحل. ها هي. اسمها سمير، والله ما عاودت لها. ها هي. عاود راه غادي تبدل الصوت. شنو المشكل؟ لا هضر. طاير كحلو لي انا وديروا لي انا، والله تيفرفر. ايوا ها نتوما يا حبابي، ها خلط خلط خلط. انا ما كندير لا ليبه لا والو. ويا لالو على الحناني. صافي هنا البنات كيف ما كتشوفوا راني كندير في الحنينه لياسمين. ايوا مهم انا بغيت نشارك معكم هاد الليلة، نتمنى الفيديو يعجبكم. واليوم راه وليداتي صايمين بجوج، ياسمين ويحيى. يحيى اول مرة كيصوم، هي هاد النهار ديال 27، وياسمين يعني فايت ليها صايمه. ايوا هادشي اللي كاين احبابي، المهم هو المشاركة معاكم. ايوا كيف ما كتشوفوا كندير هنايا حنينه، يعني انسان مزيان يكون معلم هكا الصنعة، ودير واحد الحنينه تفرح بها بنياتك. يعني في هاد العواشر كاع تبغي تجيب حنايه راه كيكون الضغط، كيكون بزاف، تبقى تقلب، تبقى يعني اي حاجة تكونوا ديبانيو روسكم، ديروا الحاجة روسكم راه مزيانه. صافي قولوا لي هنايا خوتي كيف جاتكم هاد الزويويقه هادي اللي راني كندير فيها لياسمين. قالت بغات غير نقيشه خفيفة، واميره قالت لي مرت باها ما ديريش ليها الحنة، الا ما ديريش ليها الحنة. هي اللي كنضحك، قلت لكم ميني عدوزتي مرات شيخي، عدوزتي توفات الله يرحمها ويوسع عليها في هاد الليلة يا ربي. ايوا قالت لي مهاد، قلت لها صافي ما يكون الا خاطرك، ما غنديرش ليها الحنة. قالت لك اميره هي اللي ما ديري ليها الحنة. ايوا غادي ندير غير الياسمين وهي النيت. غادي راه كيف ما شفتوا راه بديت معاها هي الاولى، درت ليها حنينه حتى هي فرحتها. المهم نفرحوا كاع اللي في الدار، الصبر وصافي، هادشي اللي كاين. ايوا صافي هنايا رانا كندير لهم في حنينه، وعاد غادي نوض ندير معاكم شوية الكسكسو. كيف ما كتعرفوا اي دار مغربية اليوم راه كلشي الكسكسو. ايوا هادشي اللي كاين حبابي، غير هو انسان يحاول، دابا غير رمضان يعني، ما يكثرش، ما كاينلاش داك، يعني النعمة ديال الله تبقى تلاح، وهذا بنادم يدير يعني على قياسو، على قياس اللي داكشي اللي غادي يتكل، يعني راه حرام هذيك الضياعه. وصافي شوفوا كيف ما غادا مع هاد النقيشه هادي، كيعجبوني انا هاد. هاد النقيشات هكا الخفافات. ايوا غادي نسالي مع ياسمين حتى انايا. نقول لكم واحد النصيحة البنات، انا راه كننقش راسي براسي، كننقش اليد اليمنى وفاش كتكرم وكنحيد هذيك الحنينه كننقش اليد اليسرى. صافي هادشي اللي كاين. ولا كانت شي مناسبة هكا عندنا وبالليل كننقش اليد اليمنى وكنعاس وكنعمر المكانة وكنفيق كنلقاها كرمات وكننقش اليد اليسرى وكنعس الصباح، كنصبح محني يديا بجوج. صافي البنات انا ساليت معكم ديك الحنينه وجيت لهنا لهاد القرعة هادي، رانا تشوفوا كنبرد فيها غدايدي، سيره كنقسم فيها واحد القرعة على مزيناتها. غتشوفوني هاد القرعة شنو غندير بها، غادي ندير بها الكسكسو وغادي ندير بها شي حاجة اللي من غير الكسكسو. هنا كيف ما كتشوفوا عندي خيزو، عندي القرعة، courgette، مطيشه، اللفت الصفر، اللفت الابيض. المهم كسكسو بالسبع خضاري كيعجبني كيحمقني، كل الخضرة كاملة. هنايا شاركت معكم المعينات اللي خديت، الغريرف ديال الطين يا لاله بالقطران شكون اللي كيعجبو، والطاجين، هذوك يلا خديتهم قلت غادي نشاركهم معكم. دوك الجبيبنات حتى هما دوك غير 3 دراهم الوحيدة باش خديتهم. هنايا راني نصبت درت العطريه كاملة ديال الكسكسو، ما بغيتش نبقى نطول عليكم في الفيديو، درت نختصر. يعني كسكسو راه كلشي عارف باش كيتنصب، غير المشاركة معكم. درت اللحم الراس ودرت الدجاج على حساب الدراري، ما ياكلوش ليا سميتو الدراري ما كياكلوش اللحم الراس، درت ليهم الدجاج. رميتهم بجوج حيت الدجاج ال croisé تا هو كيهز طيب بحالو بحال اللحم الراس. هنا القرعة غادي نطيبها بوحدها هي وال courgette، وكان غادي ناخذ ليها البلول من الكوكوط ديال ديك اللحيمه وداك اللي ناصبه به تما، وباش غادي نطيب القرعة. هنا راني غسلت الخضيره ديالي، هنا شوية الفول والحمص هادو كانوا في الفريغو غادي نزيدهم هنايا. صافي غادي نسد على الكوكوط. هنا راني فورت جوج توفيرات كيف قلت لكم، ما بغيتش الفيديو يجيكم طويل، يعني اختصرت لكم. هنايا هادي جوجه في التوفيرات، بقات لي التوفيره الاخرى ونسقي. صافي هنايا القرعة هي طابت كيف ما كتشوفوا، جات معسله وزوينه. انا كتعجبني القرعة نطيبها بوحدها هي القرعة courgette، وكتاخدي ديك البليله من الكوكوط باش كطيبيها كتجي بنينه، يعني كتجي هازه من الخضرة، وهذاك البلول ديالها كيجي زوين. وتا خاصكم البلول من باش تسقيو، كنزيد هذاك البلول ديال القرعة هنا في الكوكوط كيف ما شفتوا. صافي هنايا راني غادي نبدا يا خوتي نسقي، راني جلست الارض وبركت كنسقي. الصراحة بغيت هذا كنت بغيت نخرج كسكسو وما خابش الظن ديالي هنايا، ايوا في سبيل الله. المهم هادشي اللي كاين. هنا كيف ما كتشوفوا راني سقيت القصيريه ديالي يا خوتي، رانا كنزيد البلول من الفوق. عندنا الدار تيبغيو الكسكسو ما يكونش، كيبغيو البلول. الشيخ كيقول لك الا ما كانش كيقول مالكم ما عندكمش الماء اليوم ما مقطوع. انا ما كنتش كنفهمها، عاد دابا وليت كنفهمها بلا انا زعما راه. وهاد القصريه هذه كيف ما شفتوا المعينات اللي شاركت معكم في الاول حتى هي منهم اول نهار هاد القصريه غادي تخدم، يعني حتى هي راه غتشرب البلول. انا كيعجبوني القصاري ديال الطين، كنحملش هذوك القصاري المجلجين في الكسكسو، كيعجبوني هكا في التسمان ديال المسمان او شي حاجة. اما الكسكسو كيعجبوني هاد القصاري هاد الحرشين هادو هما اللي كيعجبني فيهم الكسكسو. هنا هاد القرعة كيف ما شفتوا غادي ندير بها واحد العصير اللي كيجي رائع وكيحماقوا عليه الوليدات بزاف والله. غادي كيف ما شفتوا هاد الليمون ها هو هنا نقيته، غادي نطحنو وغادي نصفيه في الصفاي، وغادي ندير واحد العصير بالحليب والتمر ليحيى حيت اول نهار صايم. وسلقت ليه البيض يا البنات وغنحطو فوق واحد البرميل عالي حيت زعما اول نهار صام. شكون اللي عمرو داروها ليه؟ انا داروها لي ملي كنت صغيرة. المهم كنشوفوا كلشي كيديروها حنا درناها. هنا القرعة راني سلقتها بالماء ديالها وغادي نطحنها مع داك الليمون. البنات راه كتجي واعرة خطيرة، المشاهدين جربوها الصراحة والله حتى كتجي زوينة. القرعة الحمراء تسلقوا بالماء ديالها ومفيدة للدراري الصغار، الجسم ديالهم والدماغ ديالهم. وتزيدوا فيها واحد دانون الا بغيتو، دانون على حسب دانون نتوما شنو بغيتو، راه كتجي خطيرة الصراحة. انا هنا ما درتش فيها دانون، غير القرعة والليمون سلقتها بالماء ديالها وطحنت هذاك الليمون وصفيته وطحنتها هي معاه وشوية السنيده. راه واعر هذا العصير، ما تقنعوش منه الدراري والله ما قنعوا منه. ولا مول الدار ولا كل شيء عجبهم. وهنايا راه كيف ما شفتوا داك التمر اللي حيدت ليه العظم، وهنا انا خويت عليه الحليب. صافي غادي نطحنو. هذا بغيت نعطيه لحية مع اليوم صايم. صراحة انا كيجيني شوية التمر حلو بزاف. ايوا هنايا هذا هو العصير ديال بالتمر، حتى هو راه كيجي زوين، تقدروا تعطيه لوليداتكم مفيد. وهنا راه حنا وصلنا للنهاية، هنا وصلنا تناكلوا القصيريه ديالنا ومع داك العصير اللي هو خفيف. يعني كيف ما قلت لكم دابا راه رمضان، الانسان يبقى يكثر، تبقى الخضار غير تلاح ونعمه الله تلاح راه حشومه. ايوا صافي، يعني ما كاينلاش الخضرة اللي غنبقاو نطيبوها هي كاملة في القصريه. بسلامه عليكم.